السلام عليكم وتحية طيبة كاع المغاربة اللي في الجوار، اللي في التريبه، ما نساوش la famille والاقارب، وكذلك تحية من المملكة المغربية الى جميع الدول العربيه، وما نساوش حتى الجالية المغربيه. الحلقة كالعادة فيها افاده واستفاده، هادشي باش معروفة قناة مراد انفو. وهاد الحلقة هذه ما غدويش لكم على شي application غت installer ها في التليفون ولا شي application ولا شي حاجة اللي غت installer في ال PC، غادي تدوي لكم على شي حاجة اللي غادي ما كتشوف فيا صحيب. عاوتاني dédicace العشران. لا لا، PC ثقيل، ما بغيتش ن formater يجي تلقى ليا شي حد. ايوا وغادي نمشي تطلع الحلقه. لا، انا غنجلس هنا، باغي نستافد معاك انا هنا على المباشر. المشكل انا وجلس لينا هنا، ولكن بشرط تجلس وتسكت. لما يتسمى لما يطلع. لما يتسمى هاكاك. الله يرضي عليك. كيف ما كتشوفوا هذا السيد هذا ما كتخافش. واش دابا انا قلت شي حاجة كتضحك؟ اسمح لي، اش جاتني؟ اول شي حاجة كتضحك نضحكوا كاملين. اسكت ولا خرج برا. هذا السيد هذا جاب ال PC ثقيل. ما تقيلش، خفيف، ها خفيف. ومني خفيف لا جايبو؟ بحال الريش. اسكت اصاحبي، راه الناس عارفين علاش غندوي، اسكت. هاد السيد هذا جاب PC ثقيل في ال système، بقيت على خاطر في ال système، وبغى يردو خفيف بلا شي application وبلا ما ي formater. donc بلا ما نطول عليكم بزاف، دوزو معايا ال pratique نوريكم كيفاش غديروا. اذا اول حاجة الاخوان هو كت cliquer على Windows R، من بعد كتكتب temp بهذا الشكل هذا كيف ما كتشوفوا، يطلع لكم هذا الطابلو. نتوما راه يقدر يطلع لكم هنا بزاف، انا طلع لي شوية حيت ديما كن supprimer. donc ن supprimer هذا. وبالنسبة لهذا ال dossier هذا الا بغيت ن supprimer ه، حيت انا déjà فاتحو، يقدر ما يبغيش يت supprimer ليا. ها انتم مثلا cliquer bouton droit وندير supprimer. ها انتم كيف ما شفتوا ما بغاش يت supprimer والصقه. علاش؟ حيت انا فاتح ال dossier. ونعاود ندير Windows R، غنكتب pourcentage temp pourcentage على اليمين وعلى اليسار جوج، ندير OK. هنا عاوتاني ثاني يقدر يطلع لكم بزاف، ونعاود ن supprimer هادو. للاشاره، كاينين شي وحدين ما غيبغيوش يت supprimer او حيت déjà انا فاتحهم، فهمت؟ donc شي حاجة الا ما بغاش ت supprimer خليها سيدي، ماشي مشكل، عطيها السماح، ما كتكونش هازه بزاف اصلا. اصلا داكشي اللي غت supprimer انت راه قيامه، انا راه حيت كن supprimer مرة مرة داكشي علاش طلع ليا غير شويه. donc نعاود نخرج من هاد النافذة هادي ون cliquer على Windows R مرة اخرى. ها هو ال dossier اللي قلت لكم ما بغاش يت supprimer، شوف، ونكتب في هادي prefetch. الله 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 على prefetch كي خارجه. ون cliquer على OK. هنا عاوتاني راه غيطلع لكم نتوما بزاف، انا غن sélectionner لكم شي وغندير ثاني supprimer وغندير السماح لهذيك اللي ما بغاش ت supprimer، وهكا غنكون ساليت. وكن redémarrer ال PC فاش كنسالي، وهكا كيكون ال PC خفا شويه. وكيف شفتوا معايا الطريقة كانت سهلة مهله، خاصها شوية تركيز او لا لا. واش شريف غتقعد عليا؟ باك امك اش هذا؟ ما فهمتش. مزيان تبارك الله. مسخون. منين عستي استفدتي؟ راه ودني كانوا مطلوقين، ودني كانوا كيسمعوا، كانوا مطلوقين. ايوا مني كانوا مطلوقين اشنا هي الكلمة الاخرى اللي قلت؟ اشنا هي الكلمة الاخرى اللي قلت؟ وراه ما قلتش لك عاود لي انت السؤال، اشنا هي الكلمة اللي قلت في الشرح؟ اجي. انا قاعد نتفرج. شي غايب، وقولها لصحابك بعدا ي partager و ويدعمونا شويه. انت جاي نعستي ليا هنايا وما استفدتي ما توزو، وفي الاخر غتمشي تل بحال هذا راه ما يخليك لا دير لا شرح لا والو. هادي عواجت، هادي شافتك عواجت يا ريس. وكالعادة لتعم الاستفادة عليكم بال partage يا ساده. تهلاو.